عليكم، مرحبا بكم. اليوم غادي نصايبوا لي كريب صالي اولا لي كريب مالحين. غادي نفرقوا هاد المقادير باش ما يبقاوش هكا بانوا بزاف. غادي نحتاجوا الفيلي ديال الدجاج، غادي نطحنوه مزيان في هاد الميكسور. تقريبا انا عندي نص كيلو، نتوما كديروا القياس اللي بغيتو. عندنا البصله مشلضه ومعها 3 ديال الدروس ديال الثومه. عندنا المعدنوس، لي ستراغون، لي بزار، معلقه كبيره ديال الطحين، 4 فروماج، الزيت باش غنطيبو. غندوزو دابا لي كريب. غادي نحتاجو 3 ديال البيضات، الفورس، الحليب، واحد طامه ديال البنه، 3 ديال الدروس ديال الثومه، الملحه، 10 غرام ديال الزبده، والبودر دو فروماج، لا كريم فريش غنحتاجو مع لي كريب. وعندنا لا شابلور ازياتيك اللي كتكون بحال هذا الشكل هذا، كتلقاوها عند المحلات الكبار. دابا غادي ندوزو باش نصايبو لي كريب. اول حاجه غادي نحتاجو الحليب، نخلطو كلشي في مره، البيض، غادي نخلطو هادشي كامل باش نطلعوا لي كريب ديالنا. دابا من بعد ما درنا كلشي في الميكسور، بالنسبه لي كريب انا تنصايبهم بالماء، ولكن اللي تيبغي يصايب لي كريب بالحليب يمكن له دير الحليب. انا دابا درتهم بالحليب، ولكن راه يمكن لك ديرهم بالماء ولا بالحليب اللي بغيتو. ديالنا دابا راه واجدين، غادي نخليهم كيرتاحوا. غادي ندوزو للمرحله الثانيه. دابا غادي ندوزو باش نطيبو هذاك الدجاج. اول حاجه غادي نديرو البصله، الثومه المعدنوس ما غنديرهمش دابا حتى الاخر باش كتبقى عاطيه المذاق ديال الثومه. غندير الملحه، ما كنردوا البال في الملحه لان عندنا لي كريب فيهم الملحه، وهنا غيتكون الملحه خصنا نديرو ليكيليبر. دابا نخليو البصله حتى تشلض مزيان بلا الزيت، نخليوها حتى تذوب شي شويه تهبط باش ما تبقاش. غادي نديرو فوق منها الدجاج. دابا من بعد ما هبطات لينا هذيك البصله كيف كتشوفوا دابا هي هابطه، مبغيناش محمره، بغيناها تكون هابطه وصافي. غادي نضيفو الدجاج، نزيدو لي ستراغون باش يلاه يطلق، نديرو لي بزار، تقريبا نص معلقه صغيره ديال الابزار. نديرو الثومه، غنخليوه كيتقلى هكا حتى يطيب. دابا من بعد ما تشحر لينا داك الدجاج مزيان، غادي نزيدو هاد المعلقه ديال الفورس، نخليوها كتشحر معاه. نخليوها تشحر معاه، من بعد غنزيدو عليهم لا كريم فريش، غنخليوها حتى تشحر مزيان. دابا من بعد ما تشحرات لينا مزيان غادي نزيدو لا كريم فريش، خليوها تغلى شي شويه. دابا من بعد ما غلات
تقلد مزيان هذاك الدجاج وكلشي وجد. غادي نطفيو عليها وغنزيدو المعدنوس. المعدنوس ما كنديروش من الاول حيت بغيتو يبقى حي. على الشكل هذا. دابا غادي ندوزو باش نطيبو لي كريب ديالنا. واخا يكونوا غلاط شي شويه ماشي مشكل، كنخليهم في البوطه نقص عليهم لانني بغيتهم يكونوا طايبين ماشي محمرين. غادي نستمروا بحال هكا حتى نكملوا هاد لي كريب ديالنا ومن بعد غادي نرجعوا معكم. دابا من بعد ما كملنا لي كريب ديالنا غادي ندوزو دابا للطريقه كيفاش غادي نعمرهم وكيفاش غادي نصايبوا ليهم واحد لاباغاي باش نسقو هذيك لا شابلور. دابا غادي ندوزو باش نوجدوا هذيك لاباغاي اللي غادي نصايبوا بها لا شابلور. اول حاجه غادي نزيدوا هذه فورس. عندنا الفورس فيه معلقه ديال بودر فرماج وشويه الملحه، بيضه، حليب، تكون خفيفه بزاف بحال هكا باش كيجيو هذوك لي كريب ملي كنقليوهم كيجيو كروستيون. غادي نستمروا بحال هكا وغادي ندوزو للمرحله فينال ديال لي كريب، الشكل النهائي. غادي نبداو دابا كنعمروا في لي كريب ديالنا. كناخذوا من داك الدجاج اللي طيبنا كنسدوا لي كريب. واخا كناخذوا شويه من هاد لاباري اللي مصايبين وكنسدوا بها وكنحطوها في هاد لاباريل هذا باش غنديروها في لا شابلور. كنستمروا بحال هكا حتى كنكملوا لي كريب ديالنا كلهم. دابا من بعد ما كملنا هاد الصف خصنا نكملوه باش نحيدو باش نديرو وحدين اخرين. كنحيدوه هكا داك الطحين يكون لاصق فيه مزيان باش ياخذ لون لا شابلور. وكنستمروا على هذا الشكل حتى كنكملوا لي كريب اللي عندنا كاملين. دابا من بعد ما كملنا لي كريب ديالنا ها هما، غادي ناخذوا القياس اللي غادي نقليو والاخرين اللي يمكن لنا كنستفوهم في كونجيلاتور. كنديروا ساشي تحت البلاطو كنستفوهم، من بعد كنجمعوهم في ساشي ديال اللي خاصين بالتجميد. كنقليوهم في الزيت ما كتكونش سخونه بزاف، شويه باقي ما سخناش بزاف باش يطيبوا من برا وداك الفرماج اللي عندنا لداخل يذوب. دابا غادي نرجعوا معكم للشكل النهائي ملي نساليو القليان. هذا هو الشكل النهائي ديال لي كريب ديالنا. قلت لكم تقدموهم على هذا الشكل او على هذا الشكل اللي بغيتو، كيجيو رائعين. كنتمنى انكم تجربوهم.